بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس عدد كل معلوم لك. أضحى مبارك عليكم ولو متأخرة، وكل عام وانتم بخير، وعسانا وعساكم من العايدين إن شاء الله، ويا رب إن شاء الله يجمعنا وياكم على جبل عرفة. وكلش آسفة إنه تأخرت عليكم بالعيد، بس كل أيامكم إن شاء الله وأيامنا عيد، وكل أيامنا اللي تكون بالقرب إلى الله وبسعادة وبراحة بال هي عيد. الله يجعلنا وياكم إن شاء الله من العايدين يا رب الفايزين، ويتقبل منا ومنكم الطاعات، وأتمنى لكم يا رب كل عام وأنتم بخير. طبعا أحبكم في الله بدرجة ما تتصوروها، كلش خجلتوني. أنا عيدي أنتو، عيدي محبتكم، وعيديتي حبكم وتعليقاتكم الراقية اللي جاي تخليني صدقا أسجد لله الشكر على هاي المحبة وهاي النعمة. الله يديمكم حياتي نعمة يا رب ويحفظها من الزوال، لأن محبة الناس ما تشترى بأموال الدنيا. كلش أحبكم، وكلش كلش كلش شكرا شكرا شكرا، والشكر لله من القلب إلى القلب على هاي التعليقات الراقية، على هذا الكلام اللي تخجلوني بيه، وإن كانت دعوة بسيطة، وإن كانت كلمة واحدة تكتبوها، وإن كان بس تدزولي سمايل، يعني مجرد قلب، وصلت الفكرة ووصلت مشاعركم الصادقة. لو بيدي والذي نفسي بيده كل كومنتاتكم اخذ لها سكرينات وانزلها، بس ان شاء الله كل فترة هيك حسوي، كل تعليقات تلامس روحي وتلامس مشاعري حاخذ لها screen وانزلها ان شاء الله فيديو. دمتم في امان الله. وهذا الفيديو ما راح يكون باي شيء روحاني، لا، راح يكون مجرد دردشة صغيرة وبسيطه، واتمنى ما تدوخون مني وما تدوخون من كلامي، ومجرد دا اعايدكم ودا اشكركم على هاي الكومنتات الحلوة وهذا الحب اللي عسى يا ربي ان شاء الله يجمعني واياكم بالجنة ويفوتنا واياكم الجنة ان شاء الله من باب المتحابين في الله يا رب يا كريم يا الله. لان اروع شيء وارقى شيء هو الحب في الله، الحب اللي خالي من المصلحة، خالي من الانانية، خالي من الاستغلال. هذا أرقى حب، خصوصا احنا تشوفون بزمن كلش زمن صعب، زمن يعني صار الابن يقتل ابوه على مود فلس، الاخ يقتل اخوه على مود ورث، الام صارت تتبرى من اطفالها، الزوج صار يتبرى من زوجته واطفاله، الزوجة صارت تقتل زوجها يعني بسبب امور الدنيا وله الدنيا. فهذا الشيء كلش صعب، واحنا بزمن صعب نفتقد الحب في الله ونفتقد النوايا الصافية والقلوب الطيبة. فأنا كلش أحبكم وكلش فخورة بيكم، وصدقوني هالقد يعني ما فرحانة بكومنتاتكم، يعني wow هيك يعني اقراها واضحك ويا نفسي. ابني يقول لي ماما سالمين ايش بيك جتك الحالة تضحكين ويا نفسك؟ قلت له ماما دا تقرا التعليقات؟ قال اي ماما دا اقراها. فانا كلش فخورة بكم، كلش احبكم. على قد ما عانيت بحياتي، على قد ما شفت سنين سنين وايام واشهر تعبت بها هواية بسبب سحر، مرض، ناس سيئه كانوا بحياتي، ناس انطيتهم سنين من عمري وانطيتهم كل طاقتي استنزفوا كل طاقتي واستغلوا كل عطائي بابشع صوره وابشع استغلال. فكان مجرد انه ياخذون عطاء يعني بدون مقابل. فاني هذا الشيء كلش اكرهه، لكن الحمد لله والشكر ربي عوضني وجبر خاطري جبرا تعجب له السماوات والارض. واتمنى ربي يجبر خواطركم مثل ما جبر خاطري، ويعوضكم مثل ما عوضني عن كل مرار تمرون به بحياتكم. الله يجعل ايامكم كلها حلا ما بيها مرار، والله يجعل أيامكم كلها يسر ما بعد عسر. ربي يرزقكم أجمل الأقدار بحق هالأيام المباركة. كل شيء تتمنون، الرجوع إلى طليق، الزوج الصالح، الذرية، الزواج من الحبيب، السفر، الوظيفة، التوفيق والنجاح بالدراسة، الملك لله، الرزق الوفير. الله يرزقنا وياكم إن شاء الله من حيث لا نحتسب. كل شيء تتمنوه. الفيديو الجاي إن شاء الله بأمر الله تعالى، ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. فلهذا أقول لكم إن شاء الله، لأن ما أعرف ظروفي. فإن شاء الله الفيديو الجاي اللي ورا هذا الفيديو حيكون آيات قضاء الدين والرزق الوفير، لأن هواي قريت كومنتات نريد شيء لقضاء الدين وسداد الدين. أكيد راح أنزل لكم آيات كلش قوية و سور كلش قوية وطرق قوية مجربة لقضاء الدين والرزق الوفير. يعني هاي عليكم الرزق كالمطر إن شاء الله، لأن هاي كلها طرق مجربة، وأنا كلش فخورة بكم. ويكفي أنه أني قناتي بالقرآن. وبكلام الله للروحانيات العليا. أنا أحارب السحر والسحرة، أرجع أكرر هذا الكلام حتى لأصحاب النفوس الضعيفة اللي يذبون سمهم أو اللي يحاولون يحطون تعليقات سلبية، ولو قليل جدا أشوف بقناتي تعليقات سلبية، يمكن 1 من 100، فهذا الشيء كلش يعني يفرحني، لأن هواي أشوف قنوات تتحارب تعليقات سلبية كومة، لكن أنا الحمد لله والشكر، لأن الله عالم بنيتي، أحسنوا النوايا على نياتكم ترزقون. فقناتي للروحانيات العليا لمحاربة السحر والسحرة والدجالين والمشعوذين، الله يجمعهم سوية بالدرك الأسفل من النار، والله يهجم بيت كل وحدة تمشي خطوة تسوي سحر تخرب بيت جنتها أو حماتها أو بنتها أو أي شيء. فأتمنى أنه تكونون إلى الله أقرب، صدقوني كل ما تكونون إلى الله أقرب وكل ما تحسنون النية وتكونون واثقين بالله تعالى، والذي نفسي بيده، الله سبحانه وتعالى قال يا عبدي أطعني أجعلك مثلي تقل للشيء كن فيكون، يعني ما طلب من عندنا شيء، بس مجرد طاعته والقرب منه وحسن النوايا راح أنتم تتخيلوا أنتم تقولون للشيء كن فيكون، تخيلوا أمنياتكم اللي تشوفوها مستحيلة ولو كانت بعد المشرق والمغرب راح تكون بين إيديكم، بس أحسنوا النوايا وكونوا إلى الله أقرب وثقوا بالله ثقة تامة. شكرا للسلطان الراقي اللي كتب لي هاي التعليقات واللي قال أنا من سلاطين، الشرف إلي وجودك بمملكتي أنت وكل السلاطين الراقين، وتحية للمشتركين الجدد اللي جاي يشرفون المملكة، سلطاناتي وسلاطيني حياكم الله، وتحية أكيد للسلطانات الراقيات اللي جاي يرجعون، بنت الذهبية وريومة، هواي عندي سلطانات من 2019 أول ما بلشت أنزل فيديوهات روحانية هن وياي، بناتي حبيباتي ومتابعتهن خطوة بخطوة، وربي يسعدهن وربي يا رب يرزقهن أجمل الأقدار، وكلهم كل سلطاناتي الموجودات سواء متزوجات، أمهات، بيبيات بعمري، أصغر مني، بناتي، أخواتي، أي شيء، ممكن أكو هواي أكبر مني بالعمر دا يتابعوني، أكو بعمري، أكو أصغر مني، أكو يعني أعمار كلش يعني حلوة وموجودة. فأنا تحية لكم كلكم، وربي يرزقكم يا رب راحة البال، ويكفي إنه توصلكم محبتي، ويكفي إنه أنا متوترة وجاي أمتمت بالحكي هالقد ما تعليقاتكم حمستني ومخليتني فخورة بمحبتكم. الله يديمكم بحياتي نعمة يا رب ويحفظهم من الزوال، الله يكفينا وياكم شر الحسد، وقل أعوذ برب الفلق حتى لا يحسدونا، وإن شاء الله يا ربي مملكتنا تبقى عامرة بفضل الله سبحانه وتعالى وفضلكم. وهاي التعليقات تخليني أصر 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 إنه أني أكمل وياكم، حتى لو بالأسبوع فيديو بالشهر فيديو، المهم أني باقية وياكم إن شاء الله على حب الله. أتمنى لكم أضحى مبارك وأيام حلوة وسعيدة وبين الأحبة والأهل والناس، والناس اللي تحبكم والناس اللي تتمنى لكم الخير من قلب. حبوا بعضكم وادعوا لبعضكم بالخير دائما وابدا، ودائما من تشوفون نعمه عند الغير قولوا ما شاء الله لا قوه الا بالله، الله يبارك له بها، حتى الملائكه تقول لكم بالمثل، والله يرزقكم اضعاف مضاعفه. اتركوا الحسد والغيره والنميمه والسحر، وهاي سوت وهاي ما سوت، وهاي اتمنى لها الشر، وهاي اتمنى ينهجم بيتها، وليش هاي حالها احسن من حالي. تمنوا السعاده السعاده السعاده، كلش حلوه السعاده، تكون بالقناعه بالرضا، بالقرب الى الله، وصدقوا وثقوا انه مهما أحسنتوا النوايا ومهما حبيتوا الخير للغير، الله سبحانه وتعالى راح يرزقكم على قدر نواياكم. أحبكم في الله، وأتمنى أنه شي يوم أسوي فيديو ولو حيكون مطول، أو أفتح بث أسولف لكم عن معاناتي، صدقا معاناتي الحقيقية اللي هسه استغرب اشوف نسوان يعني ما مرت بربع اللي انا مرت بيه، اللي جاي تنتحر واللي جاي تقتل رجلها واللي جاي تسوي بلاوي. يعني ليش؟ يعني مرينا بظروف بس الله يعلم بيها، والله يعني جبال ما تشيلها، والحمد لله والشكر كنا الى الله اقرب. ما يوم فكرت بشيء سيء، ما يوم خليت الشيطان يتغلب علي، اعوذ بالله منه، لكن كنت الى الله اقرب. احبكم في الله، اتمنى لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ودعم المملكه. اتمنى ما اكون دوختكم، وشكرا لتعليقاتكم الراقية. دمتم في أمان الله، وانتظروا فيديوهاتي الجاية. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.